السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بالجديد والمفيد في عالم التطبيقات اشترك في قناتي. في قناتنا بندور كل يوم على الجديد في عالم التطبيقات واللي بيوفر وقت ومجهود عليك. مش محتاج تتعب نفسك، كفاية تشترك وتفعل الجرس عشان يوصلك شرح لأحدث التطبيقات المحلية والعالمية لتغيير استخدامك لتليفونك. تطبيق النهاردة يا جماعة اسمه سيرتو انتي سباي وير ديتكتور. البرنامج ده يا جماعة عمليات التنزيل بتاعته هي 500 ألف عملية تنزيل. سعة التخزين بتاعته هي 5.9 ميجا بايت، واخد تقييم 4.4. البرنامج ده فكرته ايه او بيتكلم عن ايه؟ البرنامج ده يا جماعة هو حماية الجهاز الاندرويد بتاعك من برامج التجسس والبرمجيات الخبيثة التانية. بيعمل التطبيق ده على مسح جهازك بشكل دوري للكشف عن أي تهديدات أمنية محتملة وحمايتك من الاختراق وسرقة البيانات. ميزة البرنامج ده هو كشف البرامج الضارة. يعمل بتقنية متقدمة للكشف عن مختلف أنواع البرامج الضارة بما فيهم الفيروسات وبرامج الفدية وبرامج التجسس. حاجة كمان يا جماعة من مميزاته هي الحماية في الوقت الفعلي، واللي هو التطبيق بيقوم بمسح الجهاز باستمرار لحماية جهازك من التهديدات الجديدة. وجهة المستخدم بتكون بسيطة وسهلة الاستخدام، وده بيجعله سهل لجميع الناس. التحديث المستمر ليه علشان خاطر بيضيفوا ميزات جديدة لتحسين أدائه. العيوب بقى يا جماعة هي الأخطار المزعجة، إن إن البرنامج بيديلك إشعارات كتيرة وده بيخليه يعملك إزعاج. استهلاك البطارية، لأن هو بيعمل التطبيق ده دايما بيبقى مشغل الخلفية عندك بتاعة الموبايل، وده بيزود استهلاك بطارية الجهاز. الأخطاء الإيجابية، وهو ممكن يصنف تصنيف غلط لبرنامج انت منزله وهو تطبيق آمن ليك على ان هو ضار. الحماية المحدودة، وان هو ما بيوفرش حماية كاملة ضد جميع انواع التهديدات الأمنية. مفيش آراء للناس، محدش كاتب تعليقات للناس سلبية. كل التعليق اللي موجود يا جماعة ان البرنامج ده حلو ومفيد، بس ناس تانية بتقول ان هو ان البرنامج ده يا جماعة فعلا بيسحب من استهلاك البطارية جامد، وان هو مش مفيد ليهم في حاجة زي كده، وان هو في برامج بيقفلها عندهم، وان البطارية بتضعف. وده كل الحاجة السلبية اللي الناس بتسيء في البرنامج فيها. انما ناس كتيرة قوي شكرت فيه وقالت ان التطبيق ده فعلا هو تطبيق حلو ومميز واستفادوا منه. عايزة اقول لكم يا جماعة ان احنا القناة بتاعتنا هي القناة الوحيدة للكلام عن التطبيق بدون تحييز لاي تطبيق، وكل واحد في قناتنا هنا بيقول تجربته الحقيقية في التعليقات. هنثبت تعليقه علشان الكل يستفيد من تجربته، سواء كانت تجربة ايجابية او تجربة سلبية. هستنى تعليقكم لان تعليقكم هيفيدنا وهيفيد غيركم كتير. استنوني في تطبيق جديد. مع السلامة.